اللهم اجعل أمي عندك في روح وريحان، وأقبل عليها بوجهك وأنت راض عنها غير غضبان. اللهم يا كريم أكرمها، ويا غفار اغفر لها، ويا وهاب هب لها منك ثوابا عظيما. اللهم ارحم أمي كما رحمتني صغيرا، وأسعد أمي كما أسعدتني كثيرا، وتقبل اللهم منها أعمالها صغيرها وكبيرها، واجعلها يا ربنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.